السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض السودانية او الفولية زي ما بتسموها. عملنا كمان في الفيديوهات اللي فاتت القشطة، وعملنا كمان الملبن الاحمر والسمسمية بطريقة سهلة جدا وبسيطة. تابعوا بقى معايا الفيديو للاخر. وفي البداية كده هنجيب او هنحضر مع بعض السوداني. يفضل كده ان السوداني ده تجيبيه من المقلة، هيبقى احلى بكتير. انا جبته كده وبعدين هنقشره، طبعا عارفين بيتقشر بسهولة. والكمية اللي هستخدمها النهاردة هستخدم نص كيلو من السوداني. الكمية دي مش نص كيلو بالظبط، يعني نص كيلو كده الا شوية. وهقشرهم بالشكل ده. خلصت بقى كده كل الكمية، وهحطهم كده في طاسة وهفضل اشوح فيهم كده على النار لحد ما السوداني يسخن معانا. انا مش هسيبه لحد ما يغير لون، لكن بسخنه. الخطوة دي مهمة جدا، هتخلي معاكي الحلاوة تحفة جدا. وخلاص سخنت كده السوداني، نقلته في طبق، وفي نفس الطاسة هحط كوباية من السكر، هحط عليهم نص كوباية من المية. انا بس قللت كده في السكر شوية، يعني ضفت كده حوالي كوباية الا ربع، عشان طبعا انا مستخدمة كده نص كيلو الا شوية كده. وهضيف بقى عليهم اول ما المية بدأت تغلي مع السكر، ضفت عليهم معلقتين كبار من عسل الجلوكوز. لما المية كده بدأت تغلي، وهسيبه بقى كده على النار لحد ما الاقي اللون الكراميل بدأ كده يغمق شوية او يدي كده على لون بني شوية. في الوقت ده بقى هنبدأ نستخدم المعلقة، وبندخل كده الاطراف زي ما شايفين، يعني بنقلب كده بالراحة اول طبعا ما يبدأ ياخد لون. في الوقت ده كمان هضيف رشة من الملح وربع معلقة كده صغيرة من الكربوناتو او بيكربونات الصوديوم. في الوقت ده كده هنلاقي ان الخليط كده بدأ يعمل زي فوم كده او رغاوي، وبدأ كده يغير لونه. اول طبعا ما يبدأ يغير لونه بنضيف بقى عليه على طول السوداني، وعلى طول كده بنقلب بسرعة طبعا. ولازم كده نغلف السوداني كويس جدا من الكراميل اللي احنا عملناه. لازم كده كل حباية من السوداني تتغلف كويس جدا، وطبعا ده احنا بنعمله بسرعة عشان طبعا هي بتنشف وبتجمد بسرعة. وعلى طول بقى كده على صاج او صينية حطيت عليه كيس تلاجة، فتحته كمان دهنته بشوية صغيرين من الزيت، ونزلت بخليط السوداني. هبدأ اسويه كده زي ما شايفين، وبعدين بحط عليه كده كيسة تانية عشان تسهل عليا ان انا افرده. طبعا هو بيبقى سخن جدا، بس كده بنحاول نفرده بسرعة. وبنقطعه كمان وهو لسه كده مجمدش، عشان طبعا لو جمد معانا مش هنعرف نقطعه بسهولة. وهو كده لسه طري بنقطعه بالسكينة على شكل بقى مربعات او مستطيل زي ما تحبوا. هسيبه بقى لحد طبعا ما ينشف، يعني ما بياخدش دقايق كده وعلى طول بتلاقيه نشف معاكي. بدأت كده اكسره، بحطه كده بعيد عن بعضه شوية، بينشف بقى كده بسرعة وبسهولة. طبعا هو كان لسه برضو سخن ما نشفش قوي، بس على طول كده مش بياخد وقت وبينشف على طول. اعملوه بقى بجد بنفس الطريقة دي ونفس الخطوات، هيطلع معاكم تحفة جدا. طبعا دي الكمية اللي طلعت من نص كيلو الا شوية كده من السوداني. كمية برضو كويسة جدا. لو طبعا اشتريناه من بره عارفين طبعا هيكلفنا قد ايه. برضو في البيت اوفر بكتير، وكمان احلى بجد، طعمه احلى كمان من الجاهز. بس تمشوا كده على الخطوات مظبوط هتطلع معاكم تحفة جدا. مقرمش كده وهش، وفي نفس الوقت كده خفيف مش جامد كده على الاسنان. وكل ما استخدمتوا نوع سوداني يكون حلو، كل ما هتطلع معاكم طعمها حلو. وطبعا احسن حاجة تستخدموا السوداني اللي هو من المقلة، هيطلع معاكم احلى بكتير. وخطوة ان احنا نسخن السوداني دي بجد خطوة مهمة جدا، برضو هتخلي معاكي الحلاوة تحفة قوي. ورشة الكربوناتو اللي بنضيفها برضو مهمة جدا، هتخليها معاكي كده هشة وخفيفة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، وتجربوا الطريقة ان شاء الله. ما تنسوش بلايك للفيديو، وكمان اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اشعار باي فيديو جديد. استنوني في فيديوهات جديدة ان شاء الله. اسيبكم في رعاية الله. سلام عليكم.